Oui, ça va bien, الحمد لله, والله غاية. كيك داير؟ Ça va? سلام ورحمة الله, كي راك داير؟ Ça va شوية؟ لاباس؟ اسمع, ال championnat سنا ندوها كاع, اما عقلك عنده Champions League, كلش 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 قاعدين. اش جبنا سنا ولا مالك؟ اي اسمع, جبنا مبابي 60 مليون اورو, الفيس 60 مليون اورو, وزدنا جبنا نيمار 220 مليون اورو. اش راه عندنا دراهم؟ 400 مليون خسرناها غير joueur. كاين شكاره كاين. هيا تما تعطيني 40 اورو اللي غادي نسالها لك. ها 40 40 طرشاتك وقيله. والله ما راه عندي يا امين, والله ما راه عندي يا امين. ها راك تشوف الدعوة راهي مشومره وكاع. والله ماشي غير دروك كنت تقولي جبنا نيمار 220 مليون اورو. انا فشلتني على بالك, وبس ماشي انا اللي جبته. دوك ماشي انت جبتهم, جابه القطاري. ما خطر جاي ما تقولش جبنا, قول جابو ولا قول جاب. هذوك انا دوختني كي قلت لي جبنا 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 وعندنا دراهم وكاع. انا الشيباني تاعك هو اللي جابه نيمار هذاك. انا نسالك 40 اورو وانت قاعد تغير فيا تقول لي جبنا وجبنا وتقول لي كاين دراهم. واه هي نيشان. واه لا انا غير زعما نبغي نقول كيما هكا وساي هما جابوه هما. لا حنبوك مين. ايوا خاطر جاي ما تقلقليش راسك تعيط لي باش تقول لي جبنا وجبنا وجبنا. كي تعيط لي قول لي غادي نعطيك 40 اورو تاعك. صح خاطر جاي نقول لك هما جابو ساي, ما نزيدش نقول جبنا. ما تزيدش تعيط لي, ما تزيدش حنبوك والله العظيم. نهار اللي تشوف نهار اللي دبر لي 40 اورو عيط لي صحيح. غادي ما نزيدش نعيط لك. جبنا واه جبنا نيمار 220 مليون.